البنات متابعينا الكرام، اليوم جايب لكم في الفيديو الطبيعة. هنا عندي عمتي حسنة، ماما، وأنا أختي سارة. أضحكي لهم. اليوم حنعرفكم على الدوار. هذه الطبيعة تاعنا. هنا عندنا الدجاجات تسحسوت سحسوح. هنا عندنا المقاعد، تشوفوا الطبيعة. هنا نصور لكم الشمس، وهناك تشوفوا. هنا عندنا تربة طيبة وترب طيبة، هي راح تعجبكم. هنا عندنا اللعبة تشجيع ليلى، كتشوفوا نخدمها مي أنيس. صعب نجرب نجلس عليها، كتشوفوا تقدرش تمشي فيا. هنا حنروح اليوم كلبنا ماكس. مرحبا، قولي مرحبا للمشاهدين. مرحبا مشاهدين، ايش رايكم في شعري؟ شوفوا شعري يهبل. شجرات، هنا شجرة الهندي، حتى الصيف باش يجينا الهندي. وهنا شجرة القرطاس، وكنسقيوها تولي مليحة. وهنا شجرة تاع بندق، لا باليش كيفاش يسميه. حسنا كيفاش يسميه هذا اللي هنا. وهنا الصنوبر. هات التليفون. احنا اليوم حنتعرف معاكم، انا معايا، ومع السلامة.